صبايا شباب، كيفكم؟ ان شاء الله مناح. هلا عم نصور الكليب الجديد ريكي ريكي مع group التصوير نوري والشباب شيرو. خليكم متحمسين واستنونا. Location اولا مصورين هنا يك دو سيسي. ريكي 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 ركا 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 دنيا خصو مع زكا. خطواك بتشوشك بردور بس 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 اهاولو. Ja, aber ihr habt ja gerade die ganze Zeit gefilmt, ihr könnt jetzt weiter filmen. Wir müssen, ja. Wir haben keine Zeit. Wir machen jetzt einen, wir machen schnell, wir machen. Lass TikTok jetzt machen. نحط انا كمان سيناريو ما تشتغل خلاص كده. Das geht nicht. Bisschen Gas, bisschen Gas bitte. معناته هلا شو رح نعمل؟ رح نصور نحن بالطيارة، نحن اربعتنا مع بعض. اثنين عم يرقصوا او يعملوا حركات، وانا شو عم بعمل؟ انا شو عم بعمل؟ از كل زحمتيات بينم، يعني وقتها كم كليب تصورين دبي حمتش صد صديبه، وقتها كم تصورين يعني تش حركات هنا نخش كده حركات هنا نخش كده جاب مجبور مفسري واب سكنم كونه مش سيناريو دانية مجبور مفسري واب سكنم وجوار بيش مشبكن وشنك. خلصنا الكليب، الكليب كان كثير صعب صراحة، يعني ما بعرف شو بدي أقول. إن شاء الله عجبكم، بحبكم شريفو.